السلام عليكم أحبائي حبيباتي، إن شاء الله تكونوا بخير. bonsoir tout le monde, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في القناة تاعي، bienvenue sur ma chaîne. voilà اليوم جيتكم بوصفة وهي كما راكم تشوفوا القرعة مقلية، نديرولها اون باتا بني ونقلوها. فوالا ولهذا لازم لنا حبيبات تاع قرعة ولا باتا بني تخدموا سولون لا كونتيتي تاع القرعة اللي عندكم. عندنا زوج حبات بلاد الدجاج، زوج حبات بيض، دو زو، عندنا قيس 100 غرام تاع à 150 grammes de farine. tout dépend الخليط تاعكم كيفاش بون. دوك تشوفوا لا كونسيستانس تاعو كيفاش دايره. عندنا حليب بومه نخلط، عندنا خليط تاع قرفه، فلفل اسود وثوم بودره، لا كانيل، بافو نوار اي لاي اون بودر. عندنا شويه سيترون، عندنا الملح، وعندنا 5 غرام تاع لا ليفور شيميك. نحطوا القرعه تاعنا دو كوتي ونبداو نخدموا في الوصفه تاعنا. فوالا نديروا لي دو زو. بسم الله. فوالا نحطوهم، نبداو نديروا الحليب تاعنا، نحطو كامل، نديروا لي زيبيس تاعنا مع الملح، نديروا لا موتيي تاع لا ليفور شيميك. فوالا لا موتيي تاع لا ليفور شيميك، يعني قلت لكم هذه توجدوها سولون لا كونتيتي اللي راكو حابينها. اذا عندكم كونتيتي كبيره تاع لا كورجات vous êtes obligé de doubler les ingrédients, les mesures. Voilà. انا راني درت الحليب un quart de litre selon la quantité اللي عندي. ومام لا فارين بون انا هذه 150 غرام دو فارين، ودوك نشوفوا واش راح ترفد لنا لهنايا. فوالا نبداو نزيدو في لا فارين تاعنا بالعقل. دي فوا ما نشوفش التصوير تاعي. فوالا هكذا جو بونس كو سي بون. ونعطيكم لي ميزور في صندوق الوصف. نقول لكم شحال او جوست شدتني من لا فارين والحليب. فوالا نبقاو هكذا نديرو لي 150 غرام تاعنا دو فارين مع ان كار دو لتر لو عندنا، دو لتر دو لي لو عندنا، وتشوفوا بقية الوصفة. فوالا راني درت لي 150 غرام تاعي دو فارين، زدت 150 غرام تاعي تاع لا فارين كملتهم. مع الاخر نزيدو نديرو شويه تاع القرص، ناقصو شويه تاع القرص. دوك نقول لكم علاه راني ندير في القرص. ونزيدو نكملو اللي بقى لي تاع لي 5 غرام اللي بقاو تاع دو يدمي تاع 5 غرام. درت دو يدمي مع الاول، راني نكمل دوكا دو يدمي الاخرانيين. دوك هاد القرص يفعل لي الخميره تاعي. سي لو ميم ايفي كيما كنديروا البيكربونات مع لا ليفور شيميك، يصرى تفاعل بيناتهم. هاهي اذا شفنا الملح غير كافي في لاباتا بيني تاعنا، نقدروا نديروا شويه، نزيدوا شويه ملح باغ اكزومبل القرعه تاعنا، ونبداو نحطوا فيها فوالا
نبداو نحطو فيها في لاباتا بيني تاعنا، نخلوها هكذا ترتاح شويه داخل لاباتا بيني، ومن بعد نبداو نقلو فيها. انا ما كثرتش ملح بزاف لاباتا بيني، سي بور سا نزيد ندير هنايا في الملح تاعي. فوالا نخلوها هنايا ترتاح داخل لاباط حتى تشد فيها بيان لاباتا بيني، نبداو نقلو فيها تدريجيا. هاي فوالا وهذاك الخليط تاع لاباتا بيني اذا شاطلنا نكملوا الوصفه تاعنا، نديروها او ميم طون مع هذه الوصفه تاع الكورجيت باش يجي يعني ان غوبا كومبلي، طبق تاع عشاء ولا تاع فطور تقدموه لافراد العائله تاعكم. نخلوه يرتاح هكذا ونجوزو من بعد نقليو القرعه تاعنا. ولهذه الوصفه تاع القرعه جو في اكومباني هذه الوصفه بدي مورسو تاع بولي، حبيت نديرو بولي باني. دوك تشوفوا طريقه التقديم تاعو التحضير تاعو. فوالا درت 3 مورسو تاع بولي، سي لو بلون قطعت دي مورسو. فوالا نديروهم في الاخرى تاعنا في الطنجره تاعنا. هادي نزيد لهم بسيله مقطعه رقيقه فينمون هاشي. فوالا هذيك رقيقه فريمون رقيقه قطعتها. فوالا نزيدو شويه لا كانيل. فوالا نزيدو شويه فلفل الاسود، نزيدو شويه الملح. فوالا نزيد شويه الملح، قلت لكم سولون لو غو، دائما نقول لكم سولون لو غو. نزيد قطرات من الزيت، قسم مغرفات 2 مغرفات تاع الزيت. فوالا هذه هي. نزيد نخليهم يتقلاو ومن بعد نزيد لهم شويه ماء. فوالا القرعه تاعنا راهي الكورجات تاعنا راهي تنقلى بالعقل، واللحم تاعنا راهو يتقلى بالعقل. دوك نوريه لكم كي يتقلى بيان نزيدوا له البيعه هكذا. هذه راهي طيب، وهذيك اللحمه تاعنا راهي تتقلى. فوالا هاوليك الدجاج تاعنا زدت له الماء بعد ما قليته شويه مع البصل، نخليه يطرى شويه. حبيت نديرو باني ما نقدرش نقليه ديريكتومون، جو بريفير يطرى عليه شويه هكذا باش القليه نتاعو يجي خفيف. نوريكم طريقه التقديم نتاعو بار سويت، القليه نتاعو وطريقه التقديم تاعو. فوالا بعد ما طاب هذاك اللحم زدت لها شويه هذيك المريقه، زدت لها الماء ودرت لها شويه حميصه. فوالا ومن بعد نزيد لها كي طيب الحميصه بون حميصه طيبه، نزيد لها شويه معدنوس ونخليها باش نصفو بها هذه القيمه تاعنا. فوالا هذاك اللحم تاعي راهو طاب كما قلنا نديروه باني. فوالا نسبق باغ ايطاب، نسبقو نديرو لو مورسو تاع اللحم تاعنا في لافارين. فوالا نعمروه بيان بلا فارين. هادي نزيدو نحطوه في هذيك لاباتا بيني قلت لكم تشطلي.
الوغ كي شهدت لي واش درت بها، كملت بها لو بولي باني تاعي، خدمتو بها ولي باش دو متر دي زو درت لا بات بني هذيك، ونزيد على سويت نحطها في لاشابلور. هادو هما لي زيتاب، هاهي وهكذا نقلو اللحيمه تاعنا هادي بور لا كومباني كيما قلت لكم مع القرعه، لا كوجات الكوسه هكذا. ونكملو كامل هذا اللحم تاعنا، ونوريلكم كيفاش ينقلى. فوالا هاوليك الطبق تاعنا واجد، هايليك البولي باني اللي درتو، فوالا مع لا كوجات درتها من نومن، سقمت الطبق تاعي. هايليك المريقه هذيك كي يجو فيها كومباني، هذه اللي يحب يدير مريقه اللي يحب ياكلها سامبل، فوالا يحب يدير مريقه راهي بحميصه تري بون. فوالا وهكذا نقول لكم ان شاء الله تعجبكم الوصفه، نقول لكم شهيه طيبه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. باي.